السلام عليكم خواتاتي، كي راكم غاية؟ الحمد لله. اليوم طليت عليكم وجبت لكم وصفتين ولا اسهل ولا اروع. نبدو بالوصفه. بالنسبة la recette تاع السيجار، عندي هنا 250 غرام تاع مارغرين، عندي نص كاس تاع sucre glace، عندي زوج ملاعق تاع كاكاو، عندي بيضة واحدة ورشه تاع ملح. هذا هو la pâte تاع السيجار. نروحو نخلطوهم غاية بال batteur ومن بعد نلموهم بالفرينه. بعد ما خلطنا داك الخليط غاية، نروحو نزيدو الفرينة ونلموها حتى تولي عجينه طرية. هذه هي العجينة بعد اللي لميناها، شوفوا كتجيكم خواتاتي طرية هاك. هذه هي، هذا هو القوام تاعها. بعد قضبي الخطبة اختي و essayez العجينة تاعك ديريها على شكل مستطيلات. قطعناهم كيما راكي تشوفي اختي، ديريهم هكا وبدي غير بشوية ترولي روليهم هكا. كي تكملي تروليها سقميها غير هكا بيدك، سقميها غاية باش تجيك شابه مدورة، وروحي قطعي الحواشي غير هكا بالخدمة وتبعيهم هاك كيما راكي تشوفي اختي هكا وتبعي. بعد ما نكملو كاع ديك العجينة نروحو نديروه يطيب ونروحو للحشو باه نخلطوه. هذا الحشو اللي نعمرو به les cigares كيما راكم تشوفوا خواتاتي. بالنسبة للحشو هنايا عندي عبر تاع كاوكاو مقلي ومرحي، وعبر نتاع غاليطه كاطو تاني مرحي، وعندي مغرف نتاع كاكاو، ونلمها بالشوكولا دائبه حسب الاختيار كما تبغي اختي، ونزيدوا لها شوكولاتة الطلي ونلمو هذا الحشو. عمرت هاد les cigares بهذاك الحشو، درت نص حشو وزدت شوية طوفيه هذيك تاع كراميل، وزدت كملت بالحشو الثاني. هنا عندي شوكولا تاع الطلي راني مذوبتها، دوك نروح نقلاصيهم. بالنسبة لل gâteau froid غادي نديره في هذا ال moule كما راكم تشوفوا خواتاتي، هذا ال moule تاع السيليكون. بالنسبة للمقادير شا عندي هنا، عندي كاس تاع كاوكاو مقلي ومرحي، 5 تاع feuilles تاع ديول حمرتهم ورحيتهم، وكاس تاع غاليطه تاني حسب الذوق مرحي. هذه هي خواتاتي ونلموهم. هاي la chocolat blanc عندي هنا راني ندوب فيها، ويبقى الاختيار ليك اختي، تبغي تلميها بال chocolat blanc ولا بال chocolat au lait كيما تبغي اختي حسب الذوق. وكي نديموليهم من هذاك ال moule خليهم في الفريجيدير يبردوا ونديموليهم ونروح نعمرهم بهذه اختي، هذه الكراميل. هذه هي اختي. هنايا خواتاتي هذا ال gâteau froid قضبت هذوك les moules دهنتهم بال chocolat blanc وبديت نعمر فيهم كما راكم تشوفوا خواتاتي في الصورة. ونروحوا ندخلوهم للفريغو خلوهم يجمدوا، ومن بعد نخرجوهم ونعمروا داك الفراغ بهذيك الكراميل طوفيه كراميل. هذا هو. وكي تخرجوهم من الفريغو ديروا لهم هذيك طوفيه كراميل وهذوك les feuilles d'or من الفوق كديكور. وبالنسبة للسيجار كلاصيته درت له هذوك الخطوط، وفي الحاشية هذاك اللي كلاصيته بالابيض درت له noix de coco، وتاع الشوكولا هذيك السوداء درت له شوية جلجلان ابيض. ويبقى التزيين حسب الرغبة وحسب الذوق. هادو هما وصفاتي لنهار اليوم، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. جربوهم خواتاتي، كاطو ولا اسهل وفي الذوق ما نقولكمش ولا اروع. هذه هي خواتاتي، الى وصفات جديدة، مع السلامة، فرجه ممتعة.